يا هم الحشد ذولا؟ الكتايب، كتائب حزب الله فجروا المخازن مال العتا، كتائب الامام علي بصف القاعدة، قاعدة البكور، ضربوهم الامريكان بس ما حد يعرف لحد الان. شوفوا ضربوا المخازن مال العتاد، المشاجي، صف القاعدة. قاعد تسمعون شارع انقطع. زين. سلام الله. ورد ننشرها، شلون نصور؟ ننشرها؟ ايه. قاعد تسمعون؟ هاي المخازن فجروها. ما نعرف ايش قد خسار، ما نعرف البشر.